السلام عليكم، واش راكم خياتي؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه وبالف عافية ان شاء الله يا ربي. اليوم كيما راكم تشوفوا جبت لكم واحد الوصفة تاع بوراك بال farci بالسلق و la béchamel، يهبل واحد البنه روعه. هنايا الوصفة هذه تقدري تخبيها رمضان الا كنا من الحيين ان شاء الله، ولا ديريها هكا لضيافك. ولا هنايا في كسرونه نبداو ب la béchamel هي الاولى، نديرو مغرفه تاع زبدة وزوج مغارف تاع فرينه، نحمصوهم bien في الفرينة هكا باش ما تبقاش هذاك ال goût نتاع الفرينة، نحمصوها غاية كيما هكا ومع التحريك، يعني ما تحبسيش طول ما تحريك، sinon الفرينة هذيك تتحرق معنا. ومن بعد هنايا نضيفوا لها الكاس الاول تاع الحليب ونحركو بلا ما نحبسو، ونضيفو تاني الكاس الثاني بهذه الطريقة مع التحريك حتى نشوفوا باللي هذاك الخليط تاعنا بدا يثقال معنا كيما هكا. كيما كنتو تشوفوا هذا القوام هو اللي نتحصلوا عليه. نجبدوها نحطوها هنايا، نحطوا لها مغرف صغيرة تاع حرور ونزيدوا لها تاني الملح ونديروا لها الفرماج. هنايا الفرماج اللي يكون عندك حطيه، يعني الوصفة هذه تبغي الفرماج باش يجيك البوراك تاعك بنين، لازم لك الفرماج. هنا درت لها جبن مبشور وزدت تاني مغرف كبيرة تاع فرماج تاع الباطا، وزيدي لها ثاني الا كان عندك توابل تاع الجبن. انا هنا كانوا خلاصوا لي، ما كانوش عندي، يعني هما اللي راح يعطوا لها بنه وقت اخرى. وهنايا بعد ما فورت السلق وكنت عصرته مليح مليح من الماء هذاك هكا باش كي نحطو في البوراك، البوراك تاعنا ما يتقطعش معنا. كيما هكا نخلطو كامل هذوك المقادير وخلوها بجيه، خلوها تبرد حتى نشوفوا هذيك الحشوه تاعنا صاي بدات تشد روحها تولي كالعجينه هكا، باش نضمنوا باللي الحبة تاع البوراك ما تتفتحش في المقله. هنايا كنت درت حبه كاملة تاع بوراك تاع ديول عفوا، ونثنيها على غير هذيك الفوق برك، ونحط الحشو تاعنا هكاك باش ما تتفتحش، ونكورو عادي. يعني تبغي ديريه على شكل مثلثات ولا على شكل مستطيل كيما هكا، يعني انتي واش حبيتي. كيما هكا نكملو كامل الحبات تاوعي ونديوهم للمقله تكون الزيت سخون ونقليوهم، يعني نعطيو لهم تحميره شابه حتى يخرجونا بهذا الشكل كيما كنتم تشوفوا. جاو يسخفوا، يعني جاو ما شاء الله. كنت هنا درت معاهم تاني حريره، يعني جات واحد الوصفة ما شاء الله. ما تنساوش خواتاتي تجربوها وتعطوني رايكم في التعليقات، يعني هكا حتى وليداتنا ويقدروا ياكلوها، ما تجيهم بنينه السلق، نعرفوا بلي ما يبغوهش الاولاد الصغار. يعني انا كيما هكا والله غير كلاوها لي ولادي. يعني ما تنساوليش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وشكرا، يعطيكم الصحة.